اني اطلع من البيت، مالكم شغل بهالبوكله، مثبتتها بالماشي عشان لا تنام. هذا بودي بيت زون، يا ريت في احد يجيبه، شو اسمه، يجي للبيت يقرض لي اظافره. اظافره صايرة تدش بمخ الانسان، تدش كذي، مو يوقف على راسك، يدش بمخك. هاي صباح الخير، مساء الخير. البوكله هذه قصتها قصة والله، ماسكتها بماشه عشان بعدين بعدها كذي هداني. والله ودي اخذ امي اقول لها تجي معي بيت زون، خلينا نشوف شو تقول. اكيد لا. اليوم انا والحب طالعين بودي بيت زون، ما ادري هذا مال تقريض الاظافر ويسنعونه ويعدلونه. ما البيت والله ما خلقت اكثر، تراني تنبلت، تراني تنبلت. دعوة جيتهم هني ابي اقرض اظافر هالمسكين، لا بس هناك بشويخ. خلاص سووا كل فرع حق هالمساكين الطيور، انطق درب على الفاضي. مسكين مسكين كاسر خاطري، كاسر قوي والله، كاسر خاطري حبيبي والله. ووديه العين اخاف يصرخ. اصور لكم اياه، اصور لكم اياه، اشوف اذا رضوا اني اصوره وانا وهو يسوي له service اصوره. البيت زون دخلوا كوكو يسبونه، باخذ له لعبه وباخذ له شيء ثاني. شوفوا هذا امبيل يونس، هذا اللي كان عندي اذا كنتوا تذكرونه. هي انت هاي نفس اللي كان عندي. هذا سلام عليكم 480. الله، شوفوا هذا بريعس كبير، هذول غريبين. شوفوا شوفوا هذيلا يونسون. شوفوا الطير ين وايد حلو، كنا من الخيال باباي قاعد نشوف، مو صدق. هذا تدرون شنو غالي؟ سألت مرة عنه سعره فوق 1000. مكاو يا بيوتي، مكاو؟ لا. هذا شوف هني قاعد يسوون صور، يسبحون القط ويستشورونه. تشوفوا هذا يما حلوة، حبيتها هذه cute. خلاص حبينا بعض، اخذك يلا حبيبي نعيمة. خلاص وين جيت؟ هنا شوفوا طالع طوال. الحين راده البيت انزين عند مامي، الحين امي تسبح فيني. هذا سويناه وقصيناه وسبحناه، تدرون عندي مالوكا، سميتها مالوكا بما انها قطة صينية باسم صيني. وين ملوكا؟ شوفوا قطوتي الجديدة. عندي لقاء مسجل، اعتقد مو على الهواء، مسجل، راح يكون على الساعة 9 على الساعة 9. بس خليني اروح البيت اتجهز البس. تدرون كنت ناسية موضوع اللقاء، بصور امي لكم. ادري والله صار لي فترة ما مصورتها، يعني كنت باخذها بعشيها برا. يوسفو ما يدري القفنجة وين راحت؟ ملوكة هاي أسامي العجيبة عندي تلقونها ملوكة، ملوكة كابتن. وصلت البيت الحين، أمي اتي لها قلت لها ما جايبت لك شيء، أدري إنك تشوفينه راح يصير فيك شيء. تقول شنو جايبة؟ قلت لها ما راح أقول لك، راح تسبني راح تدعي الحين، بس مو حقها يعني حق بيتي. تعالي ملوكة، تعالي ملوكة، تعالي يا جميلة. مياو مياو. شمختني شمخة، ظفرها داخل جلدي. E E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Now I know my ABC. ها؟ لقيتها بالشارع. ايش بالمفاجأة؟ حلوة. ايش بالمفاجأة؟ هذا مالتي؟ هذا مالتي؟ لا لا، هذه لا، مو مالتها. مو مالتي، مو هذا مالتي. رفيجتها وحب توديه. هذا مالي؟ هذا مالتي؟ لا. لا لا لا، مال الناس يا راكب زق. بس درعت امي عشان بتجهز حق اللقاء. بسوي الحين شعري وبعدل مكياجي. ما شو البس؟ البس دراعتك واروح؟ اطلع كذي؟ وين بتروحين؟ ما راح. مو قلت لك خلينا نطلع نتعشى؟ ما راح اطلع، تجيب لها القذاره هني عندي، ما راح اقعد. يلا. حرام قطو. يلا روح دلفي، يلا يلا خلصيني. قطو تقول مياو. دلفي. قلت لكم بتعلطم، بس زين مسكت لسانها. شوفوا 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 شو مسوين، يدورون قطوه تحت. شوف شوف ايش سويت بيدي. مو قطوه، مصاصه دماء. طيب ايش سويت بيدي؟ ها والله كنا شيء. هاي من اولها حنونه، وايد حنونه. كاسكو. كاسكوي لا تروحون يمه، والله خايف مسكين، كاسر خاطري. ليش؟ تعالي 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 حرام. امي قاعدة جاب لها التليفون مالها وما اعطيتنا ابو لباس. سولفي قولي شيء. فيش نومه؟ فيش نومه؟ بس خلاص. آية خلاص آية. شوف ايش حاطه قدامي. سجليت وين قهوة مال امس؟ انت ما عجة قص. انا فورقين. شفت سالفي بالسناب، ناس مو سامعين سوالفك من زمان. ما عندي يبي يسولف معاي بفلوس. بفلوس يسولفون معاك؟ الناس لهني مديونه، تدور من يسدد ديونها، تقولين بعد فلوس؟ زين زين يلا قولي قولي كلمة حق النقوة اللي حاطت لي هالسناب وهالواتساب. رفيجات امي رجاء لا حد يدز لها واتساب لان ما تقعد معانا كلش. اي واحد يدز لها واتساب قاعدي مع عيالك، قاعدي مع بنتك المسكينة قاعد. بعد شوي بروح انا. فطوم انت مزعجة. شنو شنو؟ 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 من ساعة ما طاخ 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 طاخ. طيب. هاي رشيد حاطه ال straight مال البنات، قاعدة اسوي شعري انا بروحي. نشوف استعد حق اللقاء ومحتاره، ماخذه ملابس بناتي وبلبسهم. شوفوا هني حاطه لبس، هني معلقه لبس، اي لبس البس ما ادري. ادري الاحمر طبعا لايق علينا لان الاحمر ما يغرز. ما ادري جد ما ادري شو البس. اخلي امي تنقي لي اللبس، اخاف اطلع تقول لي اخليها هي تنقي لي اللبس، والله اريح تلبس الذوق. شو نسوي؟ لابسه دراعه امي انا، سويت شعري والله ايش حلوة طلع. شوفوا شوفوا كذي ايش حالاته طلع، بس كذي انكشه ويصير حلو. بس خلينا تشوفوا امي شو البس حق اللقاء. يما.